لو قاعد ما بتعملش حاجة، تعال اما اقولك على اغرب 5 ظواهر بيحصلوا للبشر بطريقة بتتكرر على طول. حيرت العلماء، ده مش بس حيرت العلماء، ده حيرت العالم كله لحد دلوقتي، حواليهم جدل كبير. يلا بقى روح اعمل لك كوباية الشاي بالنعناع الجميلة وتعالى نشوف الموضوع ده مع بعض. أول ظاهرة هنتكلم عنها النهاردة اسمها ظاهرة التجافو. كتير مننا بيمر بموقف بيحس اللي هو حصل قبل كده، الموقف مش غريب عليه رغم إن هو بيحصل دلوقتي، بس بتتوقع اللي هيحصل بعد كده في الموقف ده. زي ما تكون انت بتتكلم مع صاحبك وتحس فجأة إن الموقف بيتعاد، انت عارف الحركة اللي هيعملها، الكلمة اللي هيقولها بعد كده، فبتقف مع نفسك كده وبتقول هو الموقف ده بيتكرر؟ ده أنا عارف اللي بيحصل فيه. بس الحقيقة الموقف ما بيتكررش ولا حاجة. دي ظاهرة اسمها التجافو، بتحس فيها ان الموقف عدى عليك قبل كده وبيتكرر تاني. تاني ظاهرة اسمها ظاهرة الضب، وفي الظاهرة ديت حاجات بتختفي وبترجع تاني. كتير بنلاحظ ان في حاجات بتختفي بشكل مفاجئ وبنقعد ندور عليها ومش بنلاقيها، وبعد فترة، بعد يوم، بعد يومين، بعد شهر، بترجع في مكانها تاني، والمكان ده احنا دورنا فيه كتير وما كانتش موجودة. تالت ظاهرة ظاهرة الحدث. ساعات بنحس ان في حاجة هتحصل لنا قريب، ممكن تكون حلوة وممكن تكون وحشة. انت عارف الغريب؟ الغريب اللي هي بتحصل انك مثلا تلغي ميعاد او مشروع كنت هتعمله بدون اي سبب، وفجأة كده تكتشف انك لو كنت عملت الحاجة ديت كان هيحصل لك حاجة وحشة، او انك قررت قرار معين كده من جواك عشان بس هو مريحك رغم انك مش مقتنع بيه، وفجأة بتحس اللي هو احسن قرار انت خدته في حياتك. هو ده الحدث، شعور غريب بيجيلك كده وبتتصرف على أساسه من غير ما ترجع لأي حاجة. هو الشعور جالك وبتتصرف عليه. رابع ظاهرة التخاطر. التخاطر ده مصطلح اتعرف سنة 1882، والمقصود بيه إنك تقدر تتواصل مع الشخص من غير ما تستخدم أي حاسة من حواسك الخمسة. ومن ضمن التخاطر إنك تفكر في أي حد وحشك وفجأة كده تلاقيه بيتصل بيك، وده معناه إنك نقلت ليه فكرة من عقلك لعقله من غير ما تستخدم أي حاسة من حواسك. يعني من الآخر التخاطر بيجي تحت بند الحاسة الستة اللي بيحصل فيها أي حاجة غريبة، زي التخاطر أو قراءة الأفكار أو الشعور بالآخرين وغيرها من الحاجات الغريبة اللي بتحصل بره الحواس الخمسة. خامس ظاهرة الجاثوم. أحيانا وأنت نايم بتحس إن أنت مش عارف تتحرك، أو بيجيلك هلاوس سمعية وبصرية مرعبة. في الوقت ده بتحس إنك صاحي بس أنت مشلول ومش قادر تتحرك، وده شلل بيجي للإنسان لما عينه بتصحى قبل جسمه، فبيكون الجسم لسه مشلول ونايم والعين صاحية، فبتحس بهلاوس وما بتعرفش تتحرك. ودول بقى يا سيدي أغرب 5 ظواهر بيجوا للبشر، ومفيش حد فينا مجالوش ظاهرة أو ظاهرتين من 5 دول، والحيرة اللي بتحصل حواليهم لسه مستمرة، وفي حاجات فيهم غير مؤكدة علميا لغاية دلوقتي، الكلام فيها مجرد افتراضات زي التخاطر مثلا، وفي حاجات منها اتأكدت علميا زي الجاسوم، ومعظمهم لسه تحت التجارب العلمية والدراسات. أنا كده خلصت حلقة النهاردة، ما تنساش بقى تنزل تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. يلا سلام.